السلام عليكم، انا احمد مدحت من فون فور يو. دي تاني حلقه من فلوجات جدو هكلمكم فيها عن رايي في اللوميو 650. مايكروسوفت واخده الطريق انها تاخد خطوه لقدام و10 لورا، خطوه لقدام و10 لورا. نزلت اللوميو 650 واللي هو تطور اللوميو 640 اكس ال واللوميو 640، هاتف جديد في الفئه المتوسطه، المفروض يقدم لنا تطور عن اللي قبله اللي هو 940 640 اكس ال. هاتف بسعر $200، المفروض يكون $200 يعني 1800 جنيه. يعني المفروض يكون موبايل يقدم لنا على الاقل سناب دراجون 615، 2 جيجا رام، بطاريه كويسه، كاميرات كويسه، يكون تطور فعلا حقيقي من اللوميا 600 من اللوميا 640 لللوميا 650. يكون لما تكون انت رايح تشتري وتقارن ما بين الاثنين اكيد تختار الجديد، وده طبيعي في اي شركه، الا ان مايكروسوفت مختلفه عن الاخرين. مايكروسوفت ما بتحبش تكون زي التانيين. مايكروسوفت بتعمل موبايل الجديد أسوأ من القديم، كل فترة بتعمل موبايل أسوأ من اللي قبله. 650 بسناب دراجون 212 ب1 جيجا رام، ب 8 ميجا بكسل كاميرا من غير أي إضافات ولا كارلز أيس ولا بيور فيو، ببطارية 2000 ملي أمبير، بسعر 1800 جنيه. يعني مفيش أي منافسة. الموبايل موجود في فئة موجود فيها هواوي جي ار 5، ايسوس زينفون سيلفي، موجود فيها هواوي اونر 4 اكس، دي 8 لايت، كل الحاجات دي اونر 4 سي، موجود فيها بليد اس 6، موجود فيها ايسوس زينفون ليزر، موجود فيها موبايلات كتير قوي احسن من الموبايل ده بكتير. متخيل سناب دراجون 212 ما يعديش 1000 جنيه، موبايل وتشيبسيت ضعيف جدا، 1 جيجا رام في السعر ده دلوقتي خلاص مبقاش موجود. هتقول لي ويندوز فون بيشتغل على اي حاجه، لكن بيشتغل على اي حاجه بس اديني الحاجه العاليه، ما تدينيش حاجه قليله. في المستقبل هحتاج حاجات اكتر، اديني الحاجه العاليه. الحاجه الوحيده اللي مايكروسوفت بتروج ليها هو التصميم الكويس، الاطار المعدني، الشاشه الاموليد، الاضافات الكويسه، وبتروج ان هو هاتف موجه للانتربرايز او للبيزنس. والحقيقه اللي انا جيت اشوف بيقدم ايه الموبايل ده للبيزنس، ما لقيتش اي حاجه تميزه عن 640 او تميزه عن اي لوميا او تميزه عن اي موبايل. لو بنتكلم على البيزنس فانت لازم يكون معاك الكونتينيوم اللي هي احسن ميزه موجوده في الشركه دلوقتي. الكونتينيوم مش موجوده في الموبايل ده لانه معالج ضعيف جدا. بتتكلم عن ويندوز هالو مثلا عشان يبقى فيه سكيورتي البيزنس والانتربرايز، مفيش ويندوز هالو. بتتكلم عن وجود بصمه مثلا، مفيش بصمه ولا عين ولا صوابع. بتتكلم عن ابلكيشنز مخصصه اكتر للبيزنس، موجود الاوفيس، والاوفيس ده موجود على اي لوميا، موجود على اي اندرويد في الفئه دي وفي كل الفئات طبعا. فمفيش حاجه مميزه ان انت ولا تشتري موبايل ده لو كنت مستخدم عادي ولا لو كنت بيزنس حتى. انت لو كنت بيزنس قدامك خيارات احسن بكتير من نفس الشركه ومن الشركات التانيه. خلاصه التجربه انه موبايل ما يستحقش ان احنا نتكلم عنه اصلا، لكن اتكلمت عنه عشان هو نازل جديد ولازم نتكلم عنه بس. ده كان رايي في اللوميا 650، مستني رايكم فيه في التعليقات. وما تنساش بقى تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتابعنا على فيسبوك وانستجرام وتشوف المدونة بتاعتنا وتقول لنا عاوز تشوف ايه في الفيديوهات اللي جايه. وبس، سلام.